يلا باي باي يا حبيبي، باي باي. احسن يا عم كده كده. انت مش عامله الفطار ده ليا؟ لا ما هو ليه انا كمان من اللي عاملاه. طب انا عايز باي باي يا حبيبي، باي باي. يا نهارك اسوح يا حمارات، انت ايه اللي موقفك لوحدك هنا؟ فين الاونر بتاعك؟ يا صباح الفل ومساء الفل، انا معرفش انتوا بتشوفوا الفيديو امتى بقى. ازيكم؟ عاملين ايه بقى؟ بصوا بقى، انا النهارده ايه جاي لكم بقى في محافظه جميله جدا اسمها محافظه الدقهليه، تحديدا في ميت غمر. ومحدش يسالني اسمها ميت غمر ليه، انا معرفش اساسا. بصراحه يا جماعه انا من ساعه ما دخلت المحافظه دي وانا شايف جمال مش طبيعي. انتوا شايفين يا جماعه اللي انا شايفه؟ النهارده بقى يا جماعه انا عامل لكم مفاجاه في الفيديو، رايحين نزور حد كلنا بنحبه بقى، ها، وبنحب فيديوهاته بقى، ها. يلا بينا، مش عايز اوضح اكتر من كده، يلا بينا. ايه ده؟ ده ايه الموزات النونات دي؟ اهلا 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 اهلا، يا اهلا يا حبيبه، ازيك يا حبيبه؟ عامله ايه؟ ايه ده؟ ازيك؟ انت حبيبه النونات؟ ايوه. اضحكي كده. ايوه هي حبيبه النونات. ايه الجمال ده؟ ده المطبخ بتاعك؟ ايوه. ده المطبخ الجديد؟ ايوه. الله ما شاء الله، جميل قوي. ايه ده الدخول للمطبخ؟ أيوة. يلا بينا يلا بينا. ومين النونات ده؟ ازيك؟ عامل ايه؟ سيو سيو يا كتكوتات، سيو سيو. الله ده حلوين قوي. يلا تعالي وريني الباقي، تعالي. وهنا ايه دي بقى؟ دي بتاعت الضيوف؟ ايوه. ما شاء الله جميله. ايه ده؟ وفي نونات هنا كمان. دي وزات ولا بطاط دي؟ بطاط برضو. اهلا اهلا ابو حبيبه، حبيب قلبي حبيبي، عامل ايه؟ لا بصراحه يا حبيبه ده احلى من ما بنشوفه في الفيديوهات والله. ده ايه الجمال ده؟ لا ده الفيديوهات ظالمه المطبخ بصراحه. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شايفين يا جماعه الحاجات التراثيه الجميله دي؟ الله، لا تحفه تحفه بامانه، جميل قوي. الله يخليك يا حبيب قلبي، الله يخليك. ما شاء الله يا جماعه، انا عايز اقول لكم ان مطبخ حبيبه حاجه كده تسرح القلب جدا. ما شاء الله، الله يبارك لها، هي اصلا بنت جميله وشاطره وطيبه جدا. اوعوا تموتوا النونات، الله يخرب بيوتكم، اوعوا. امشوا اطلعوا بره، امشوا اطلعوا بره. لا لسه كويسين الحمد لله. انتوا كويسين؟ انقذتكم من الخروفات الاشرار خلاص. حبيبي انا عايز افطر حبيبي. ماشي يلا. يلا حبيبي، نروح نجيب ايه؟ تعال نروح نجيب الخضار. طب يلا هنجيب شويه خضار صبحين بقى. ماشي بقى. تاكل معانا وتفطر النهارده وتتغدى. افطر واتغدى. طب نشيل شويه للعشاء كمان. يلا. انت هتفطرينا كده حاجات اورجانيك كده من الطبيعه على طول؟ أيوة. يعني مش هنروح نشتريها من عند بتاع الخضار؟ لا هنجيب واحده بقى كبيره، اللهم صل على النبي. ماشي. تعال نجيب فلفل بقى. يلا بقى. ايه ده؟ فلفل نونات كمان؟ نتغدى باميه النهارده بقى. نتغدى باميه بقى. يلا بينا. الله يا جماعه بصوا الفيو بتاع المطبخ بتاع حبيبه من بعيد عامل ازاي يا جماعه، ما شاء الله. ملوخيات، ده انا بحب الملوخيات والله. ده انت زرع حاجات كتير قوي. ودي طماطم. ودي طماطم. الله. ودول خضار مشكل. وده كرون. وده كرومب اللي هو بنعمل بيه المحشيات. ايوه عرفته. ايه ده في خوخات عندك هنا وموزات وحاجات حلوه. الله ده انت زارعه فروت كمان. الله والله يا حبيبه، انت جايه من الطبيعه والله. الله ده مكتوب بيت حبيبه. بيت حبيبه. الله جميل قوي. ايه ده؟ وعندك عنبات هنا وحاجات حلوه. ايوه هطلع اجيبه لك. الله هناكل عنب كمان. أيوة. ماشي. ده عنبات حقيقيه دي؟ ايوه. يعني ممكن اكل واحده عادي؟ كل واحد. خدها كلها. ايه ده مش بلاستيك، دي حقيقيه. الله يا حبيبه، جميل والله. كده هنقول بقى. دي هديه ده؟ أيوة. ماشي يا حبيبي، هديه مقبوله. اقعد اكل لحد ما امشي. بقول لكم ايه، انا انقذت ولادكم من شويه من الخروفات اللي كانوا هنا. خدوا بالكم من عيالكم، انا قلت اهو. تعال نحضر الفطار بقى. يلا بقى. شويه فطار استاهلوا بقى. يلا بينا. هتفطرينا ايه؟ بطاطس وبرنجانه وطعميه وفول وكل حاجه. طب يلا بينا بقى. يلا بينا بقى. يلا بقى. دي جرين برجر؟ طعميه. طعميه؟ طب يلا نعمل طعميه. ونحمر البطاطس بقى. يلا بينا. يلوي. ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ يلا البطاطس بقى. ايوه. ايه ده؟ دي اتحمرت وبقت حلوه. ايوه. انت كتكوتات انت قاعد كده ليه؟ انت قاعد على الشنطه بتاعتي؟ هنعمل برنجان بقى. البتنجان النونات اللي لسه جايبينه؟ ايوه. ماشي. يلا حط الطماطمات دي هنا كده، وحط دي كمان. لا. دي ما بتتحطش؟ استنى يا حبيبي، انا عايز اسالك سؤال.
هو ده اللي بيبقى في الاخر بابا محمود؟ ايوه بابا احمد مين؟ لا بابا غنوج. بابا غنوج. ماشي. تعال بقى نعمل الطعميه. يلا بينا. بسم الله. تعمليها ازاي دي؟ اللهم صل على النبي بقى. ايوه. بصوا يا جماعه ايه، هوريكم طريقه عمل الجرين برجر. يعني ايه جرين برجر؟ دي طعميه اسمها طعميه. الطعميه؟ هوريكم طريقه عمل الطعميات. ايه لو عملت واحده يا حبيبه؟ ايوه. بس انا اعمل واحده نونات. يلا نعمل. ايش اعمل واحده؟ اهي. لا دي نونات دي. بس اعمل واحده نونات. عملت واحده نونات يا حبيبه. هنطلع بقى الطعميه. ادي شويه برنجان بقى. يلا بقى. انا احط واحده. احط النونات دي. اهي. ماشي. هنطلع البتنجان بقى. يلا بقى. تعال بقى نجيب بابا غنوج. يلا بابا محمود. بابا محمود. بشيل القشره. بتشيل القشره؟ عشان افعصه بقى. عشان تفعصيه. ماشي. تعالى بقى نعمل البيض. يلا. انزل بالسمنه البلدي بقى. لما صلي على النبي. يلوي كل دي سمنه يا حبيبه؟ ايوه. بيض منات ولا بيض نعمات؟ بيض نونات ولا بيض نعمات؟ ايه ده يلوي؟ كل دي بيضات؟ لا اعملي البيضات النونات احسن. ماشي يلا بينا بقى. يلا بينا بقى. بسم الله. يلوي هو البيض اتدحرج كده ليه؟ هو كده. انت يا حبيبه بتعمليه في السمنه البلدي بقى؟ بنشقلبه بقى. خلاص كده البيض اتدحرج؟ ايوه. وهنجيب الفول بقى. الفول؟ ايوه. لازم طبعا الفول ده اهم حاجه الفول. لما صلي على النبي. بس كفايه كده كفايه كفايه، انا طالب ب 10 جنيه بس. اهم حاجه ان انت عملتي خيارات عشان الدايت. تسلم ايدك يا حبيبه على الفطار الجميل ده. تسلم لي يا عم. ايه ده؟ وايه ده يا حبيبه؟ بتاع المخلل اللي انا عاملاه. مخلي انت عاملاه؟ ايوه. طب ممكن اكل منه برضو؟ ماشي. طب حطي لي شويه. هات. لما صلي على النبي. اللهم صل على النبي. ايه ده؟ بس خلاص كفايه يا حبيبه كفايه، ده كتير عشان قوي. تاكل وتشبع يا عم. الله يخليك يا حبيبه يا كريمه يا اصيله. يلا نجيب خرطتين جبنه حادقه بقى. ايه ده؟ يعني ايه جبنه حادقه؟ يعني جبنه قديمه. جبنه قديمه؟ أيوة. بقى لها كام سنه يعني؟ كتير. ايه ده؟ هو جوه البتاع ده جبنه حادقه؟ لما صلي على النبي. ايه ده؟ ايدك بقت براون. اي امي ناكل. دي عامله زي الاثار. واو. نحطها لقائمه الفطار كمان. ايه ده يا جماعه؟ ايه الفطار الجميل ده؟ انا بحلم ولا ايه؟ احلى فطار لك يا عم كده كده. الله. الفطار ده ليه يا حبيبه؟ ايوه. شكرا يا حبيبه والله شكرا. ايه؟ انا اكل معاك انا كمان. خلاص يا حبيبه صعبتي عليا، تعالي تعالي. شكرا يا حبيبه على الفطار الجميل ده والله، الف شكر. شكرا والله. ده ايه الفطار الجميل ده يا حبيبي؟ تسلم لي يا عم. الله يخليك. ايه ده؟ عاش فلاحه ايه؟ ايه ده يا حبيبه؟ انا اول مره اشوف العيش ده يا حبيبه. حلو. ابتدي بايه طب يا حبيبه؟ انا مش عارفه ابتدي بايه. باي حاجه. باي حاجه؟ اه. يا عم مسموح لي اكل اي حاجه؟ اي حاجه. ماشي. الاكل بتاعك النهارده. تسلميلي. تسلم لي يا عم. انا مبسوط جدا ان انا جيت فطرت معاكي واتبسطت جدا بالاجواء الجميله دي وبالفطار الحلو ده، وشكرا ان انت خليتيني اشارك معاكي واعمل الفطار. ده انا ممكن اجيب لك السمك كلها. الله يخليكي يا حبيبه طيبه. ما انت لسه هتتغدى معانا كمان بقى. ايه ده بجد؟ هتغدى معاكم؟ ماشي يا حبيبه شكرا. ده قاعد كمان الغدا. ايه بتقولي ايه يا حبيبه؟ ده الواد ده انت منورنا. الله يخليكي يا حبيبه الله يخليكي، بس انا لازم اقوم امشي عشان اروح اصلي العصر بقى واتوكل على الله. انا مش عارف اشكرك ازاي يا حبيبه والله على اليوم الجميل ده، والله انا اتبسطت جدا. وانتي ما شاء الله عليكي يعني. بقى حاجه ديت. ايه ده؟ حاجه الله. بسيطه يعني. دي هديه؟ ايوه. ماشي يا حبيبه تسلمي لي، ده اكيد فيها حاجات حلوه من الحاجات اللي انا اكلتها دي صح؟ شكرا يا حبيبه والله. نشوفك تاني بقى. الله يخليكي الله يخليكي تسلمي لي، وانتي ما شاء الله عليكي يعني شاطره وكل الناس بتحب فيديوهاتك، وانا شخصيا بحب فيديوهاتك والله. شكرا يا حبيبه، وان شاء الله هجيلك تاني. ماشي؟ عايزه حاجه؟ ان شاء الله هجيلكوا تاني. المره الجايه هتغدى يا حبيبه. ماشي مش هتهربي من الغدا يا حبيبه. باي باي.